سعيد جدا انا موجود مع حضراتكم النهارده، وبشكر كل القائمين على المؤتمر واللي ساعدوا فيه واللي ساهموا بايجابيه. بشكر الساده الافاضل اللي شكرا يا فندم، حضرتك شرفتنا النهارده، وشكرا على اصلا وجود فكره زي كده، فكره ايجابيه فيها سبق كونها اول مره تحدث في اسكندريه بالشكل ده وبالتنظيم ده وبالتنسيق ده. الفكره اصلا انك انت تجد من يشارك معاك خبرته اللي حصل عليها من اخطاء وتجارب قبل كده. أنا تامر عمارة، فني أجهزة طبية. إن شاء الله هكلمكم النهارده عن التنفس الصناعي. هو مبدئيا أجهزة التنفس الصناعي هي أجهزة كتير. إيه اللي خلاها كتير وإيه اللي خلاها متعددة في تصميمها وأشكالها؟ إن أنا عندي شركات كتير وعندي مصانع كتير، كل شركة وكل مصنع عايز يعرض المنتج بتاعه بالطريقة اللي تناسبه. اما في فكره واحده، فكره مشتركه بتجمع كل المصانع دول، ما يقدروش ينحرفوا عنها. هو بياخد الفكره وبعد كده يظبط الفيتشرز ويظبط البودي والديزاين بتاعه عشان يقدر يتواصل مع السوق، عشان ما ينزلش مكرر او ينزل بدون اي دعم قوي او حاجه تميزه. عشان نتكلم النهارده عن التنفس، انا مش عارف اكلمكم عن الصيانه ولا اكلمكم عن نظريه ومعلومه ومعلومات وتطبيق. لو انا جيت اتكلم عن الصيانه يبقى انا لازم يكتمل عندي مثلث اسمه مثلث الصيانه، من غيره مش هنتكلم عن الصيانه. مثلث الصيانه ده اللي هو تحت مظله الاعطال والمشاكل اللي بتقابلني وازاي انا هتعامل معاه. مثلث الصيانه ده ما ينقصش ضلع تماما. اول حاجه قطعه الغيار اللي عندي والكتالوجات بتاعه الجهاز واجهزه القياس والمعايره. إذا عنواننا النهارده هيكون عن التنفس الصناعي بين النظريه والتطبيق. هناقش في اليات التنفس الصناعي، وبعد كده هناقش في ميكانيكيه، هناقش اليه تنفس طبيعي، وبعد كده ميكانيكيه تنفس صناعي. وعشان ما احرمكوش من الاعطال بتاعه الجهاز هتطرق على مكونات الجهاز واعضائه والاجزاء بتاعته وايه وظيفه كل جزء. وهديلكم نصيحه كده صغيره اللي هتخليك تتمكن من انك تتعامل مع اي جهاز ومع اي عطل في اي جهاز. اول حاجه ان انت لازم تتعرف على المكونات الاساسيه للجهاز. كل جهاز ليه شويه مكونات كده بيكملوا بعض علشان يأدوا وظيفه معينه. لو انت فهمت وظيفه كل جزء، الاجزاء دي شغاله في جروب عشان تخدم في الاخر ان هو الجهاز الطبي عموما هو جهاز تم ابتكاره علشان يحل اي مشكله في جهاز طبيعي موجود في جسم الانسان. اذا في الجهاز ده لما يحصل غياب او عطل لوظيفه معينه، وانا عارف الجزء المسؤول عن الوظيفه دي، واروح على الجزء ده اقول له انت مسؤول عن ان انت توفر لي وظيفه اكس، انت مش موفرها. اذا انا بتعامل، انا كده حصرت العطل. اذا اول حاجه عشان احصر العطل ان انا اعرف وظائف كل جزء، بالتالي اسهل على نفسي. انا واقف قدام الجهاز انا بكلمه، انت ايه مشكلتك؟ قول لي انا عندي غياب من المسج اللي بتطلع، انا عندي غياب في الوظيفه دي. اقول له طيب استنى، الوظيفه دي مسؤول عنها الجزء ده. انا كده حصرت العطل، بدل من انا كنت ادخل على الجهاز تايه عمال اروح شمال واروح يمين، الناس تدخل معاه مفك يشوف اي مسمار بيفكه. ده اول حاجه بيعملها، وبعد كده يبص يلاقي الجهاز اتفرش منه وهو مش عارف عمل ايه، ولما بيجي يرجع الجهاز بيرجعه ناقص المسامير بتاعه. فانت لازم تحدد وتحصر العطل عشان تسهل على نفسك. ان شاء الله هنتكلم وهنتناقش عن النقاط اللي هي آلية التنفس الطبيعي في جسم الانسان، وبعد كده ميكانيكيه التنفس الصناعي وتركيب ومكونات جهاز التنفس الصناعي، وفي الاخر معايا محاكاه جدا كويسه هتعجبكم عن البارامترز والفنتليتر مودز الموجوده من شركه هامilton. آلية التنفس الطبيعي في جسم الإنسان هي عملية ترددية ومستمرة. يعني أنا مش هينفع أتنفس لفترة مثلا ساعة أو 4 ساعات زي مريض الكلى لما بيقول له أنت هتيجي تغسل لي أو تعمل جلسة تنقية دموية صناعية لمدة 4 ساعات كل يومين. لا، ده مش هيحصل. أي نعم هو عمل فلترة وتنقية دموية للدم بتاعه يقدر يتعايش بيها بعد كده، لكن أنا في التنفس الطبيعي أنا عايز أفهم التنفس الطبيعي ده إيه اللي بيحصل فيه علشان أقول إن كنت أنا هخدمك لفترة معينة أو إن أنا هضطر إن أنا أخدمك لفترة مستديمة. اللي بيحصل في التنفس الطبيعي إن أنا في خلال الدورة الدموية الدم بيمر على محطات، محطة الكلى، محطة الرئة، من ضمن المحطات بتاعته هي محطة الرئة. في الرئة بيحصل تبادل الغازات. ليه التبادل بتاع الغازات ده بيحصل؟ علشان انا مدخلات الجسم عندي فيه اكل وشرب، الاكل والشرب ده بهدف منه ان انا احصل على طاقه. انا مش هحصل على الطاقه دي الا بوجود وسيط اللي هو الاكسجين.
والطاقه دي لها مخلفات زي ثاني اكسيد الكربون واملاح مذهبه والكلام زي كده. المشاكل اللي عندي كلها بتسري في الدم. لو انا عندي املاح مذهبه او عندي اي مشاكل خلاص الدم بيفلترها، بيتم فلترته بيها عن طريق الكليه. اما مشكله كبيره ان الدم لما وصل بعد كده بالغذاء عشان يغذي الخلايا بتاعه الاجهزه بتاعه الجسم ويحصل منها على طاقه، اصبح ان انا عندي دلوقتي دم غير مؤكسد. فان انا عشان امرره تاني في الدوره الدمويه بتاعته ويصبح دم مؤكسد يتشبع بالفيتامينات والبروتينات الموجوده من الغذاء عشان يروح يغذي بيها الخلايا كدم مؤكسد ويرجع ياخدها في دوره تاني، انا لازم اعمل له ريفريش، لازم اكسده تاني. فانا عشان اكسده تاني دي بتحصل بعد ما المخ بيستشعر ان نسبه ثاني اكسيد الكربون في الدم زادت عن المعدل الطبيعي. بيبدا يدي امبالسز وسيجنالز كده للحجاب الحاجز وبعض العضلات الموجوده داخل التجويف الصدري. بعد ما بياخد الاوردر من المخ ان انا عندي نسبه ثاني اكسيد الكربون عليت، بيقول للحجاب الحاجز غير وضعيتك عشان تنقبض فيزيد حجم القفص الصدري وتباعا له بيزيد حجم الرئه. الحجم ده هي زياده كلها توافقيه ومتسلسله. انا لما يزيد القفص الصدري نتيجه ان الحجاب الحاجز انقبض وارغمه على الاتساع فاتسعت معاه الرئه فتغيرت الضغوط. اصبح عندي نيجاتيف بريشر اوتوماتيكالي جنريتد، فانا هجبر الهواء من الاكسترنال عشان يدخل من الهواء الخارجي يدخل يعبي الرئه اللي سحبته اصلا نتيجه زياده حجمها. بعد كده لما بيحصل تبادل غازات في حاجه اسمها الالفيولاي، وهي دي الوحده اللي مسؤوله عن تحويل الدم من دم غير مؤكسد لدم مؤكسد. زي وحده النيفرون في الكلى لما هي مسؤوله ان هي بتحول الدم وتفلتره من الاملاح المذهبه والميه، هنا وحده الالفيولاي اللي هي الحويصلات الهوائيه مسؤوله عن ان هي تحول الدم الغير مؤكسد لدم مؤكسد. بعد ما بيحصل عمليه تبادل غشائي بعد كده الحجاب الحاجز بيرجع ياخد وضعيته تاني الطبيعيه. لما ياخدها اللي هيحصل ان القفص الصدري هيرجع ياخد وضعه الطبيعي، وبالتالي الرئه اوتوماتيكالي هتبدا تطرد الهواء عشان تاخد وضعها الطبيعي ويتولد بوزيتيف بريشر، ودي عمليه الاكسبيراتوري او الاكسبيريشن. انت عندك دلوقتي عمليتين، عمليه الانهيل اللي هي موضحها هنا دي اللي فيها الحجاب الحاجز انقبض نزل لاسفل علشان يحصل اتساع للقفص الصدري وتباعا له يزيد حجم الرئه فيتم شفط الهواء نتيجه توليد نيجاتيف بريشر. بعد ما بيحصل تبادل غازات في الالفيولاي بيرجع تاني الحجاب الحاجز ويرجع القفص الصدري لوضعه ويتم طرد الهواء بعد مبادله الغازات لتحويل الدم من غير مؤكسد لدم مؤكسد، ودي بتبقى دي عمليه الزفير. ده شكل بسيط هيحكي لك ازاي اصلا عمليه التنفس او اليه التنفس الطبيعي بتحصل. ناس كتير بتعتقد ان الرئه هي اللي بتبدا عمليه الستارتنج او التريجرنج للتنفس، لا مش الرئه. اللي بيحصل ان العقل بيدي امبالسز للحجاب الحاجز فينقبض عشان يجبر القفص الصدري ان هو يتسع، وبعد كده بتتسع حجم الرئه وبيحصل مبادله الغازات داخل الالفيولاي او الحويصله الهوائيه زي ما هنشوفها دلوقتي. العمليه التردديه، عمليه الحركه الانقباض والانبساط دي هي المتوفره عمليه الانهيل والاكسهيل، انهيليشن والاكسهيليشن، الشهيق والزفير. هنا وحده الحويصله الهوائيه او الالفيولاي، دلوقتي الهواء داخل من فوق علشان في عمليه الشهيق، والدم الغير مؤكسد معدي هو دم فيروس بلاد ودم وريد. هيتم مبادله الغازات، يتم طرد ثاني اكسيد الكربون ويتم جذب الاكسجين ويطلع لي بعد كده دم مؤكسد جاهز ان هو يتعامل مع الخلايا بتاعه الجسم ويوفر لي الطاقه اللي الجسم محتاجها من دفء وكلام زي كده. الفكره قايمه على الديفيوجن، زي ما فكره الديفيوجن دي قايمه على الحاجه اللي فيها تركيز عالي بيدي الحاجه اللي فيها تركيز اقل. زي ما هم قالوا في التنقيه الدمويه الصناعيه ان الملح بيكون او الاملاح المذهبه بتكون زياده في الدم، فانا همرر محلول دايليسيت علشان يمتص الزياده دي بكونه اقل في التركيز. هو قال لك هنا الدم الغير مؤكسد تركيز ثاني اكسيد الكربون فيه عالي، بينما في الهواء اللي داخل في الشهيق تركيز ثاني اكسيد الكربون فيه قليل، فاوتوماتيكالي ثاني اكسيد الكربون ده بيحصل له ديفيوجن وينتقل للهواء اللي هيخرج بعد كده. اما الاكسجين تركيزه عالي في حين ان الدم اصلا فيه غير مؤكسد نتيجه ان الاكسجين فيه قليل، بالتالي هينتقل الاكسجين. يعني التركيز العالي سهل من التركيز القليل، وبالحركه دي او بالديفيوجن ده بيتم تطبيقه في حاجات كتير، قلنا الفلتره الدمويه وكذلك في ريفرس اوسموسيس في تنقيه ومعالجه الميه. طيب لو المريض عجز عن ان هو يوفر ميكانيكيه التنفس او اليه التنفس الطبيعي دي من نفسه، في الحاله دي انا لازم اوفر له جهاز يحاكي نفس العمليه دي.
علشان الفكره ان انا ادخل اكسجين واخد ثاني اكسيد الكربون. فانا هوفر له جهاز يقوم له بالوظيفه دي في حاله اول حاجه لو المريض اصلا عنده قصور في ان هو يقوم بالوظيفه دي من نفسه، او في حاله ان هو اصلا تماما مش قادر يقوم بيها. لما قالوا موفر ميكانيكيه للتنفس الصناعي طبقوا نظريتين في البدايه. اول نظريه اللي هي تطبيق النيجاتيف بريشر فنتليشن والبوزيتيف بريشر فنتليشن. علشان اكلمك على اول تطبيق اللي هو التطبيق القديم النيجاتيف بريشر فنتليشن، انت لو عندك كوب فيه عصير، كوب مفتوح فيه عصير زي الموجود قدامي ده. الكوب ده مفتوح، لو انا التيوب ده او اللي هي الشفاط اللي انا بشفط بيه لو مش مغمور بالكامل في الميه وانا بشفط مش هيحصل سحب. ليه؟ لان انا اصلا لو انا موجود في نص الكوبايه الفاضي انا هسحب فراغ هواء، مش هسحب، لازم يكون مغمور صح؟ عشان الحجم متغير. اما لو انا حطيته هنا في كوب مغلق محكم الغلق، ولو الشفاط ده في نص الكوبايه الفاضي وانا هشفط هواء لحد ما يتغير الحجم واجبر السائل او العصير ان هو يطلع بعد كده تحت تاثير النيجاتيف بريشر بتاع الشفط بتاعي علشان هشفطه بعد كده. قال لك اوكي انا هطبق النظريه دي في ان انا اعمل تنفس صناعي بنظريه التطبيق اللي هو النيجاتيف بريشر فنتليشن. هو قام جايب غرفه مغلقه حديديه زي كده وسماها الايرون لانج، وقام جاي حاطط المريض فيها ممدد افقيا وبدا ياثر بموتور بضغط سالب النيجاتيف بريشر. الموتور ده بيحاكي الانسان اللي كان ماسك الشفاط ده اللي هو النيجاتيف بريشر اللي متولد على الرئه، والمريض ده هيحاكي اللي هو العصير، والفراغ اللي حواليه هو نص الكوبايه الفاضي. لما الموتور ده يبدا يسحب الهواء الموجود داخل الغرفه دي بعد كده هيجبر القفص الصدري بتاع المريض ان هو يرتفع. انا لما القفص الصدري اتسع، ولما اتسع اكبر الرئه ان هي يزيد حجمها، ولما زاد حجمها هيصبح المريض دلوقتي باللا اراديه منه هيشفط الهواء عشان تبقى عمليه الشهيق. بعد كده الهواء اللي الموتور ده بيسلطه هيقع ويأثر ببوزيتيف بريشر، او حتى لو ما أثرش المريض صدره هينزل وهيتغير حجم الرئه عشان يطرد الهواء في دوره الزفير. ده نموذج للأول ايرون لانج تم تطبيقها في التنفس الصناعي بالنيجاتيف بريشر. هذا الرئه اللي بيوفر لي النيجاتيف والبوزيتيف بريشر اللي هي بيحاكي الحجاب الحاجز في عمليه انقباضه وانبساطه علشان يوفر لي الشهيق والزفير. وطبعا العداد عندي، العداد بيقيس لي نيجاتيف وبوزيتيف. والمريض بيكون ممدد ويا دوب بس رقبته اللي بتكون خارجه منه. فين الغرفه الحديديه دي؟ بيتم التعامل مع المريض خلال فتحات جانبيه زي الحضانه كده، بيتعامل معاه في لو في اي حاجه بيتعامل معاه فيها ورعايته وعنايته، ونظرا لان التنفس قلنا ان هو عمليه مستمره ومستديمه، فلطيله الوقت تم مثلا عرض وسائل عرض ميديا ممكن بلاقي يشوف نفسه عشان فتره طويله اللي بيعمل. طبعا الكلام ده كان قديم وانتهى، وعشان هم لما فكروا ان هم يطوروه قال لك طب ما انا ليه اخلي المريض ممدد بالكامل؟ انا ممكن اسلط الغرفه على صدره، وانا عايز الصدر بس عشان انا ازود حجم الرئه واقللها. وده كان بالنسبه لهم وقتها اكتشاف واختراع. نرجع بقى للتطبيق الجديد اللي هي نظريه البوزيتيف بريشر فنتليشن. عشان اتكلم على التنفس الصناعي لازم امررك على كل الحاجات دي، عشان لما تقف قدام المكنه التنفس الصناعي من الاجهزه اللي انت يجب عليك انك تفهم تشغيلها كويس جدا اكتر من انك تعمل لها صيانه واصلاح. لان التنفس الصناعي كلها وظائف، والوظائف دي لها اجزاء بتخدمها، الاجزاء دي تحاكي 45% من الوظائف اللي هم يعتبروا 65% او 55% من الوظيفه الاجماليه، فانت لازم تفهم الجهاز كويس جدا عشان بعد كده تحصر اعطاره. في البوزيتيف بريشر فنتليشن انت الاول كان عندك في النيجاتيف بريشر انا بخلي الرئه هي اللي تسحب الهواء. انا في البوزيتيف بريشر لا، انا اللي هبدا اعمل لها امداد بالهواء. هبدا اثر عليها بالاكسجين والهواء. وقال لك ان احنا نتواصل مع المريض في الحاله دي بطريقتين، بالانفيسيف بريشر فنتليشن والنون انفيسيف بريشر فنتليشن. فهو قال لك ان انا عندي في الاتصال المباشر هيضطر ان هو يوصل للقصبه الهوائيه بتاعت المريض اما عن طريق الانف او عن طريق الفم او بعمليه او جراحيه صغيره عن طريق الحنجره. ودي طريقه الانفيسيف اللي هي دايركت كونتاكت مع المريض. اما النون انفيسيف عن طريق الماسك او عن طريق النيزل كانول. اول جهاز مبسط او اداه مبسطه عشان توفر لي التنفس الصناعي بالبوزيتيف بريشر فنتليشن هي الايمبو باك.
الايمبو باك دي كلكم بتشوفوها في عمليه الاسعاف اللي هي في الطوارئ والاستقبال، ودي مهمه جدا لانها حتى مع وجود اجهزه التنفس الصناعي الحديثه ما بيستغناش عن الايمبو باك في طريقه التدخل السريع. هي عباره عن ايه الايمبو باك؟ هي عباره عن غرفه مطاطيه، الغرفه دي ليها صمام بالاسفل علشان بيسمح بدخول الهواء عشان يعبي الغرفه ولا يسمح بارتداده. وبعد الضغط عليه بيفرغ محتوى الايمبو باك علشان تروح في دوره الشهيق، وبعد كده هواء الزفير بمسار تاني. فتحه دخول الهواء اثناء التحضير بتدخل من هنا، دي فتحه دخول الهواء عن طريق اللي هو البوتوم فالف، هيفتح وان واي دايركشن، مش هيسمح بعد كده بارتجاعه في اثناء التفريغ. يعني هو في الحاله دي انا بحضر، انا دلوقتي بفرغ، فهو بدا يقفل الصمام بتاعه. في حاله التحضير بيسمح له بالدخول ويملا محتوى الغرفه المطاطيه دي، وبعد كده ممكن ان انا استعمل مصدر غاز اكسجين من اسطوانه خارجيه علشان يبقى خليط الهواء داخل معايا والاكسجين، ويتم الميكس بينهم جوه، وبعد كده يتم امدادهم للمريض عن طريق الوصله دي، عن طريق في وصله واي بيس او اوتوماتيكالي بيتوصل على الماسك او النيزل، وبعد كده في دوره الشهيق لها مسار، وفي الزفير بيكون لها مسار تاني. طبعا الايمبو باك دي برضو حاجه اوليه، مش هينفع ان انا اتعامل معاها باستمرار. انا مش هينفع اجيب مريض محتاج تنفس صناعي واقعد جنبه ممرضه عشان تقعد تعمل له عمليه تحضير للشهيق وبعد كده اعداد للزفير وتحضير للشهيق واعداد للزفير، مش هينفع. فبتقرا اجهزه التنفس الصناعي اللي انتم شايفينها دي باشكالها وبالتقنيات العاليه جدا الذكيه المستعمله فيه. اشهر واقوى واذكى شركه تنفس صناعي موجوده دلوقتي هي شركه هامilton، واخده براءه اختراع في مود ليها، مود ذكي جدا اسمه ESV مود، هنتكلم عليه في الاخر. وبرده يعني شايفين الجهاز ده رغم ان هو كبير وشكله يعني كمبيوترايزد وهاي تكنيكال ومستعمل فيه تقنيات عاليه جدا، الا ان هو بيوفر لي بس هواء اكسجين يدخل الرئه ويخرجها منه بس. تختلف الشركات، تختلف المصانع، الفكره واحده. لما تقف قدام جهاز التنفس الصناعي في شويه بارامترز هقول لك تعرفها، بعد ما تعرفها اقف قدام الجهاز وتعامل معاه. عمل ايه في جهاز التنفس الصناعي؟ قال لك انا هجيب اسطوانه، والاسطوانه دي يبقى عن طريق تيوب، لو انا سلمتها البالون اللي هي بتحاكي الرئه، وعن طريق اليد رقم ايه هفتح الاسطوانه واتحكم في الفلو اللي هيروح للغاز داخل البالون دي عن طريق اليد رقم ايه. بعد لما ارفع اليد رقم ايه واوفر وصله ثانيه اتحكم في خروج الهواء او تفريغ الهواء داخل البالون باليد رقم بي. اللي حصل هنا ان انا عندي مصدر الغاز، وعندي الوصلات اللي هي البيشنت سيركت، وعندي اللي هي اليد رقم ايه هتحاكي الانسبيراتوري فالف او الانسبيريشن فالف، واليد رقم بي اللي هي الاكسبيريشن فالف، والبالون دي هتحاكي الرئه. بالتطبيق ده قدر يوصل لجهاز التنفس الصناعي الحديث. حتى شركه هامilton عامله الديمو ده من نفسها، اللوجو بتاعها بتقول لك انا جهازي بدأ بالمراحل دي، ما تستصعبوش، يعني انت افهم الفكره والبنيه الاساسيه بتاعته. واضحه، انا بدخل اكسجين وبخرجه، بدخله في دوره الشهيق وبخرجه في دوره الزفير. تعدد واختلاف الاجهزه ده باختلاف المصانع والشركات، عشان ما تقف قدام جهاز ما تتخضش منه، انت عندك حاجات مشتركه بتشتغل عليها. مكونات الجهاز عندي اي جهاز تنفس صناعي هتشوفه هيبقى مكون من السكرين اللي هي بيبقى عليها الكنترول والمونيتورنج، وبعد كده الجزء اللي هو بيبقى عليه اصلا الفنتليتور كومبوننتس اللي هي الصمامات والممبرينز والحاجات دي، وبعد كده الترولي اللي بيحمله. عندك ست حاجات مطلوبه جدا في جهاز التنفس الصناعي. اول حاجه ان انا اوفر مصدر كهرباء، مصدر الكهرباء دي عندي انا ممكن اخده من الكهرباء الرئيسيه. طب انت افرض ان انت عندك كهرباء حصل انقطاع في الكهرباء، لازم توفر بطاريه تعمل لك باك اب بعد ما الكهرباء تفصل، تشغلك فتره معينه لحد ما تعالج مشكله الكهرباء. تاني حاجه الاير والاوتو سبلاي، انت عندك الجاز سبلاي او الجاز سورسز لازم تتوفر من شبكه غازات مركزيه، ويدخل معاها باراليل برضه شبكه غازات من الاسطوانات تعمل باكينج اب في حاله اي حدوث اي عطل في شبكه الغازات المركزيه. بعد كده وحده الفنتليتور هنتكلم عن مكوناتها، وبعد كده في الكريتنج سيركت هي عباره عن انسبيراتوري لامب والاكسبيراتوري لامب، علشان بعد كده يروح على الواي بيس
بتدخل عن طريق الاير واي يعمل امداد اللي هو بيحاكي القصبه الهوائيه ويعمل امداد للرئه. هو ده جهاز التنفس الصناعي. اول حاجه هنشوفها من اللي احنا اتكلمنا عليها، اي جهاز تنفس صناعي لما تبص وراها هتلاقي فان، الفان دي عشان تبرد محتويات الجهاز مكوناته من جوه، الفان دي هتمر عن طريق فلتر هواء. وبعد كده عندك مصادر او وصلات امداد الغاز، غاز الاير والاكسجين. وبعد كده عندك المين باور سويتش والفيميل بورت للباور بورت. وعندك لو في حاله ان السكرين بتاعتك اكسترنال او بيلت اوت هتحتاج توصلها بكيبل في البورت بتاعها. وعندك الكوميونيكيشن بورتس وفي ناس كتير بتجهلها سواء في المونيتور اللي هي البيشنت مونيتور او الفنتليتور او اي الاجهزه اللي بتستعمل في الاي سي يو اللي انت ممكن تعمل مونيتورنج او تعمل سنترال ستيشن تتابع بها عدد من المرضى من محطه مركزيه واحده، بدل ما توقف على كل سرير وكل مريض ممرضه، انت ممكن تعمل لهم نتورك كده وسنترال ستيشن وتعمل لهم مونيتورنج منها. في الترولي بتاع جهاز التنفس الصناعي من ضمن اكتر المشاكل اللي بتسبب او بينتج عنها ان الجهاز التنفس الصناعي بيقع بينكسر وبيحصل مشاكل، ان الترولي ممكن يكون بالمنظر ده. هو ممكن ما يكونش فيه اتزان كافي او اي احمال واثقال تتحط عليه سواء الهيموديفاير او لو في سله هيحط عليها اكسسوارات او اي حاجه، الوزن ده بيبقى عدم اتزان فبيقع فبينكسر. شركه هاملتون عامله ترولي واخد وضعيه مربعه مستطيله عشان زياده ورفع في الاتزان، وبيزود بفرامل بتتحكم في ثبات الماشين بحيث ان انت لو جنب الجهاز وفي حد ماشي بيتحرك ما يتسببش عنها انكسار الجهاز. مكونات جهاز التنفس الصناعي. انا داخل عندي ايه باكسجين، عملت لهم ميكسر، عملت لهم ميكسينج داخل ميكسر، بعد كده حطيتهم في تانج عشان يتعمل لهم اعداد لبدء وصول المريض عن طريق الانسبيراتوري فالف. بعد كده لما بيوصل الهواء اللي هو الهواء والاكسجين ده طبعا بتركيز معين، انا عندي 4 ل 6 بار يشغلوا لي الجهاز. بعد كده عملت لهم ميكسينج وبتحكم في قيمه الميكس بتاعت الاكسجين وبراقبها بالاوتو سنسور او الايه والاوتو سيل. الاوتو سيل دي بتتحط في الوصله بتاعت الانسبيراتوري ليمب وهي عباره عن جالفانيك سيل هنشرحها ورا شويه. المهم بعد كده الانسبيراتوري فالف يسمح بالهواء ان هو يحصل عمليه فلو ويتدفق للبيشنت مرورا بالفلو سنسور. الفلو سنسور ده علشان يراقب عمليه الفلو، هل في فعلا غاز رايح للمريض، هواء واكسجين رايح للمريض، ولا في اوف او في كات اوف في المسار. بعد كده البيشنت بيخرج منه الهواء الزفير ويخرج عن طريق الاكسبيراتوري فالف ويخرج للهواء العام مرورا بالفلو سنسور. دي مكونات وحده او اليونت بتاع الجهاز التنفس الصناعي. اوبشنال ممكن احط لك سي او تي سنسور عشان اللي بيتحكم في حاجه اسمها المينت فوليوم. المينت فوليوم ده اللي بيعمل لك كنترول في السي او 2 القيمه بتاعتها. دايره المريض اللي انت مش مطالب ان انت توصلها بس مطالب انك انت تشيك عليها عشان ممكن يحصل مشاكل فيه او مشاكل او خطا في توصيلها. انا باخد عندي الانسبيراتوري فالف بيطلع لي الانسبيريشن لامب اللي هي وصله الشهيق، بتدخل الاول على الهيموديفاير. الهيموديفاير ده عباره عن جهاز سخان، السخان ده بيشتغل درجه حراره ممكن تكون 37 درجه مئويه بحيث ان الهواء اللي داخل يمر على السخان ده فيتم ضبط درجه حرارته، ولما يدخل رئه المريض ما يحصلش اي مشاكل. وبيتحط فيه ميه زي ممكن ميه مطره او ميه من السرايل، وبعد كده الميه دي نسبتها يعني هي بتتحكم في نسبه الرطوبه بحيث ان الهواء اللي داخل المريض ما يكونش هواء جاف. مرورا بالفلو سنسور بيروح اللي قدامك دي تيست لانج بتحاكي رئه المريض، وبعد عمليه الشهيق بيرجع على الفلو سنسور تاني ويرجع على ووتر تاب. الووتر تاب دي انت لو جبت مرايه ونفخت فيها بايدك كده هيحصل رذاذ بيتكون على المرايه دي نتيجه ان في نسبه بخار ما في الهواء الزفير بتاعه. هواء الزفير ده لو ما تمش اصطياد اي بخار او ميه فيه هيرجع يدخل في الجهاز ويعمل لك مشاكل، ولو مر من الواتر تاب مش هيمر من الممبرين اكسبيراتوري فالف الموضح قدامك ده.
جهاز التنفس الصناعي عشان تعمل له سيت اب وانستليشن، من اكتر المشاكل اللي هاملتون بتركز عليها وبتنبه جدا ان الشاشه بتاعتها اكسترنال بنت او انت لازم وانت بتتعامل مع الشاشه او مع الجهاز ما تاخدوش بطريقه لا اراديه كده او عشوائيه وتتحرك بيه، ممكن الشاشه تخرج في ايدك وتنكسر. بعد كده بتضبط الشاشه ان كانت على الثلاث اوضاع اللي فاتوا، بتظبط اتجاهها وفي ليها لوك. وبعد كده الكيبل بتاعها بحكم ان هي اصلا اكسترنال او بيلت اوت بتوصلها باليونت بتاعت الفنتليتور عشان تقدر تتعرف على الداتا والبيانات بتاعتها. تبدا توصل الغازات بتاعتك، قلت 4 ل 6 بار يشغلوا الجهاز، اقل من كده هيحصل لك لو جاز سورس وهيعمل لك مشاكل بعد كده في البيب والبيك ريسبيراتوري بريشر. بتوصل مصادر الغاز عندك الاكسجين والهواء، زي ما قلت ان انت لازم تعمل حسابك حتى وانت بتوصل الكهرباء لازم تعمل حسابك ان في بطاريات بتعمل باكينج او في حاله حدوث اي مشاكل. كذلك في الغازات، شبكه الغازات انت عندك لو حصل اي مشاكل في الغازات المركزيه لازم يكون عندك اسطوانات تغطي بيها برضه في حاله نفاذ التانك الرئيسي. تثبيت الباور كيبل ده مهم جدا عشان ما يفصلش او يتشد من على المريض، وبيبين لك في ليد كده بيبين ان في عندك الباور سورس يعني متوصل والباتري تشارجنج، يعني انت لازم تتاكد من الاثنين دول. وبتوصل الاكسبيراتوري فالف، هو عباره عن ممبرين، الممبرين ده الحاجه اللي الوتر تراب ما بتتصيدهاش هو بيتصيدها، لذلك بيكون عليه اتساخات كتير لازم تحافظ وتتاكد تماما من نظافته. الفلو سنسور ده علشان يراقب لك عمليه الفلو للهواء بتاع الشهيق والهواء الراجع بتاع السفينه. الفلو سنسور ده فكرته قايمه على تطبيقين وممكن يبقى فيه 3 تطبيقات. الفكره ان انا عندي ثيرمال تمبريتشر، انا بيحاكي درجه الحراره، الهواء اللي طالع من المريض طالع هواء ساخن، فهو بيتحكم بيه كده يعرف يقول لك انا فعلا خلاص دخل عندي هواء، يعني انت اذا كان عندك طلع زفير ده نتاج ان انت كان في عندك شهيق، فهو بيتحكم في قياس الفلوينج عن طريق الثيرمال او التمبريتشر، الثيرمال تمبريتشر، او ممكن طريقه ثانيه بالبريشر ترانسديوسر. الاكسجين سيل دي عباره عن جالفانيك سيل داخلها حبيبات من مركب كيميائي، الحبيبات دي من مركب كيميائي بيتاثر بمرور الاكسجين عليه. التاثر ده بيتم محاكاته على الاطراف بقيمه جهد او تيار سيان. انا عندي قيمه دلوقتي جهد تيار اقدر اتعامل معاها واقيسها بقيمه بتناظر نسبه الاكسجين اللي مر على الاكسجين سيل. الاكسجين سيل بالعد التنازلي لعمرها الافتراضي بيبدا من اول تعرضها للهواء حتى لو انت ما وصلتهاش بالجهاز. انت كل هي تعرضت للهواء ونسبه طبعا الهواء فيه نسبه اكسجين 21%، فبتبدا تعد تنازل العمرها الافتراضي. بينصح احيانا ان انت تحفظها داخل فريزر او مكان مجمد، وبرضه لازم بعد ما بتخرجها من الفريزر ده بتسيبها ساعتين بره عشان توصلها على الجهاز تاني. ده الاكسبيراتوري ممبرين فالف اللي انت لازم تحافظ على نظافته كويس عشان ممكن يعمل لك الهاي او اوفرلود بريشر في الدايره بتاعت الاكسبيراتوري ليمب. المودز بتاعت الفنتليشن دي من اكتر الحاجات اللي ممكن تسبب صداع للدكاتره والمهندسين والفنيين. انت بتدخل على جهاز التنفس الصناعي بتلاقي قدامك بارامترز كتير، وفي عندك ويف فورمز وعندك كيرفس وعندك لوبس وفي الارمات ضوئيه وصوتيه، انت ما انتش عارف ايه اللي بيحصل، ايه المودز، ايه الحاجات دي كلها. انا اوصف لك الموضوع. المودز دي كلها هي عباره عن بروفايل في الموبايل بتاعك. انت البروفايل الموبايل بتاعك ده انت ممكن تمسك اي موبايل وتحدد البروفايل بتاعك ان انا في اجتماع، ان انا خلاص انا ممكن استقبل اي اتصال دلوقتي، ان انا نايم، انت اخترت البروفايل ده بناء على ايه؟ اخترته ان انت جواه متغيرات، انت قلت انا في حاله انا في اجتماع انا ممكن ما استقبلش رنه بصوت عالي لكن ممكن استقبلها فايبريشن. انا لو انا مثلا في مكان ما ممكن استقبل رنه مميزه لحد تاني. هي في المودز بتاعت الفنتليشن قال لك كده، يعني انت اصلا ما عندكش حاجه اسمها ستاندرد مود، ما عنديش حاجه اسمها ستاندرد، لان المود ده البارامترز اللي بيتم تعبئتها في المود اعتماديه على حاله المريض، فما ينفعش ستاندرد مود. لكن في حاجه اسمها مود ذكي، والمود الذكي ده اللي هو عمليه شركه هاملتون وهو الاي اس في مود، الادابتيف سبورت فنتليشن. الاي اس في مود ليه هو مود ذكي وليه شركه هاملتون واخده فيه براءه اختراع؟ لان الاي اس في مود بيحاكي دكتور محترف او دكتور عنده قدره كبيره جدا ان هو يتعامل مع الجهاز افضل من دكتور تاني لسه مبتدئ. فهو الاي اس في مود كل اللي هو محتاجه ان انا بظبط له الهاي بتاع البيشنت، وبعد كده بظبط الجندر بتاعه، بناء عليه بيحسب لي الايديال بادي ويت،
وبيستنتج منه الميريت فنتليشن، اللي بعد كده بالميريت فنتليشن ده بظبط معاه نسبه بيب، كل البارامترز دي هنشرحها ورا شويه. المهم بعد كده بتقدر الاي اس في مود ده بيقدر يتعامل مع المريض من الانتيوبيشن للاكستيوبيشن. بمعنى انا هدخل المريض عليه اقول له خد طوله، خد وزنه او نوعه، هو بيحسب الايديال بادي ويت بتاعه، وبناء عليه بيحدد المينيت فوليوم، عنده تارجت مينيت فوليوم عايز يحققه، اللي بيتغير معاه البيب، وبيتغير معاه الاف اي او 2 بيتغير معاه. بعد كده المود ده عنده قدره ومقدره وذكاء عالي جدا ان هو يعمل لك سيتنج وادجستنج لسم كريتيكال بارامترز للبيشنت ممكن يعجز عنها دكتور مبتدئ. طبعا الاي اس في مود مش يعني هو يتوصل على الجهاز، مش معنى كده انت هتسيب الجهاز مع المريض وتمشي، لا انت محتاج تعمل له برضه عمليه يعني مونيتورنج، تشوف الابديتس اللي عندك ايه اللي بيحصل فيها، تشوف عندك المستجدات اللي بتتم. عندنا نوعين من انواع المودز او نوعين من طرق التحكم في المودز او في عمليه الميكانيكال فنتليشن عموما. انا عندي الكنترول لوبس، اما يكون هو اوبن كنترول لوب او كلوزد كنترول لوب. في حاله ان هو يكون اوبن فانا ما عنديش حاجه اسمها فيدباك، بمعنى الدكتور بيدخل البارامترز اللي بيتم تعبئتها داخل المود اللي بيتناسب مع حاله المريض اللي هو اصلا مش ستاندرد زي ما انا قلت، وبعد كده المريض بيبدا يتلقي المود بالبارامترز اللي موجوده تحت مظلته، علشان بعد كده يتعمل لها مونيتورنج وتظهر للدكتور تاني يرجع يشوفها. في حاله غياب الدكتور البارامترز دي والمود ده هيفضل يتعامل مع المريض باسلوب يعني مش عايز اقول هو غبي، لا بس باسلوب مش احترافي. ليه؟ لان المريض ممكن يتحسن حالته وهو مش قادر يتفاعل معاه، هو واخد خلاص سيتنج معينه بيطبقها، لو قعد سنه هيفضل يطبقها حتى لو المريض حصل منه ريفورت او تريجرنج يعني ريدي تو بي سبونتينيوس، بس خلاص هو مفيش اصلا حد يقول له اعمل حاجه زي كده لان الدكتور غاب بالفعل. فهو قال لك خلاص انا هحل المشكله دي ان انا هعمل فيدباك بحاجه اسمها اي اس في مود. والاي اس في مود ده هيعمل ايه؟ هيجي الدكتور هيحط البارامترز اللي موجوده داخل مود معين اللي بيتناسب مع حاله المريض، وبعد كده اعمل لها مونيتورنج واقول للدكتور ان انت ممكن تراقب بالبعيد، لان الاي اس في مود هيتولى المشروع بتاع المراقبه والتطوير والتحسين من حاله المريض. الفنتليشن او الميكانيكال فنتليشن بيبدا على ثلاث عناوين. ان انا اعمل كنترول، يبقى فولي كنترول للبيشنت، المريض اصلا عاجز ان هو يتنفس فانا بتحكم بالكامل في ميكانيكيه التنفس بتاعته. بعد كده الاي اس في لو موجود هيقول انا كنت بتحكم فيك بالكامل لان انت كنت عاجز عن التنفس. هيكتشف اي تريجرنج او ايفورت من المريض هيقول لا ده انا كده هعمل لك اسيست، انا كده انت مش محتاج فولي كنترول، او انا خلاص انا هعمل لك اسيست ان انت هتاخد الريفورت بتاعك او نتيجه التريجر اللي انا اكتشفتها معاك، هقول لك اتنفس جزء وانا هكمل معاك. ويبدا يحسن ويطور من حالته لحد ما يقول لا انت كده خلاص جاهز ان انت تتعامل على الاكستيوبيشن وتدخل سبونتينيوس، خلاص انت كده جاهز ان انت خلاص تقوم على الجهاز. يبدا يدخله مرحله سبونتينيوس ويراقب ويعمل مونيتورنج للمتغيرات بتاعته ويشوف حالته، وبعد كده بيفصله عن الجهاز. المثال اللي فات ده مهم عايز اقول لكم عليه. اللي حصل هنا ان انا خليه برضه يشتغل تحس ان يكون تفاعلي اكتر. لو انا عندي سيارتين ماشيين بسرعه ثابته، في الاولاني ده شغال في الاوبن لوب والثاني شغال في الكلوز لوب. احنا قلنا في الاوبن لوب مفيش فيدباك، في الكلوز لوب في فيدباك. فيدباك دي يعني حاجه بتشوف المخرجات اللي عندي، يعني كان عندي مدخلات، المخرجات دي هل هي كويسه ولا اروح اغير في المدخلات تاني عشان اتعمل لها بروسيسنج وتطلع مخرجات بالقيم اللي انا عايزها. لما الكونستانت سبيد دي مشي بيها السياره رقم 1 والسياره رقم 2 مشوا بيها طريق افقي مستوي، مشوا بسرعه ثابته. في حاله السياره الاولانيه في الاوبن لوب وداوت فيدباك طلعت المنحدر ده بسرعه بطيئه لان عزمها قل ومفيش حد يطور من العزم بتاعها. في حين ان في الكلوز لوب الفيدباك قالت له لا انت هتزود العزم بتاعك، بس انا عندي سقف اسمه اللي هو الكونستانت سبيد، انا التارجت بتاعي ده انت مش هتعديه، بس انا هعمل لك فيدباك عشان تحسن من نفسك انا ما تتخطاش اكتر من كده. طلعت المنحدر بسرعه ثابته في اللي هي في الكلوز لوب اللي هي فيها فيدباك ونزلت بسرعه ثابته، في حين الثانيه في غياب الفيدباك او في غياب ان ده اصلا اوبن لوب اتحرك بسرعه ثابته لعدم وجود مقاومه ولان عزمه ثابت. بعد كده العزم بتاعه ثابت وزود فيدباك او زود اي حد يعمل له امبروفنج فطلع ببطء، ولما نزل تحت تاثير وزنه
ياخد تحت تاثير الجاذبيه الارضيه فنزل بسرعه. فدي عمليه مش متزنه، ودي اللي كانت بتحصل في اكتر المودز الموجوده دلوقتي، وشركه هامilton حلتها. في ناس خدوا مود حيوي او اكتف قوي زي اسمه السباب مود. السباب مود ده هو عباره عن الكونتينيوس بوزيتيف اير واي بريشر، خدوه وعملوا منه جهاز. هو عمل، انا ممكن اخد كل مود واعمل منه جهاز، في حين ان انا اصلا ممكن اجيب فنتليتور واجمع فيه المودز كلها. بس نظرا ان السباب ده بيستعمل كتير مع اطفال اللي هم النيونيتال، اللي هم اللي هي نيو بورن او الحديث الرضع او حديث الولاده، هو عباره عن ميكسر او بلندر زي ده بياخد الاكسجين وبياخد ثاني بياخد الهواء، يعمل لهم ميكسنج ويتم ضبط نسبه الاكسجين، وبعد كده بواسطه فلوميتر بتحكم في الفلو اللي هيمر بعد كده على الديموديفاير، اظبط حراره ونسبه رطوبه علشان يروح في دوره شهيق للضغط ويطلع منه. اتحكم عن طريق واتر كونتينر في البيب بتاعه الرئه بتاعه الطفل. البيب دي عباره عن ايه؟ الهواء اللي هيدخل الرئه هيملاها، في حين ان المريض اصلا او البيشنت عندي ما بيقدرش، ما عندوش اصلا اراديه في التنفس بتاعه، فالهواء هيدخل يملى الرئه باللا اراديه، وهيخرج من الرئه باللا اراديه. في حاله ان انا ما اتحكمتش في نسبه الهواء داخل الرئه والالفيولاي، الحويصلات الهوائيه هيحصل لها عمليه كولابسينج، فانا لازم اتحكم فيها، اتحكم في الاير والبريشر بتاعها، ودي هي نسبه البيك. بعد كده الدكتور بيهمه شويه حاجات بيقرا منها حاله المريض او بيعمل مونيتورنج للمريض. الحاجات دي اللي هي الويف فورمز او اللوبز. الويف فورمز او الكيرفز دي بتتقسم لثلاث حاجات، اما البريشر ويف فورم والفوليوم ويف فورم والفلو ويف فورم مع متغير التايم. انت الشكل اللي قدامك ده ممكن ما يفيدكش كويس، لكن انت لازم تفهمه علشان بعد كده لما بتتغير في اي، يعني الويف فورم هنا في البريشر خد تريجر هنا وطلع بالاكسلريتنج، ده اكسلريتنج ويف فورم، وبعد كده طلع للبيكن اسبيراتوري بريشر او البيكن اسبيراتوري بريشر، وبعد كده سايكل اوف ونزل بعد كده على الدوره بتاعت الاكسبيريشن. في حين ان في الفوليوم لا، هو خد كميه طيب الفوليوم مع تارجت معين وعايز يوصله. في الفلو هو ماشي، دي طريقه عرض للفلو، ممكن اوريها لكم في السيميوليشن بعد كده. انا عايز اقول لك ان الويف فورمز والفلو او اللوبس دي بتحاكي حركه الرئه وعمليه التنفس في الرئه. الحركه دي بتحاكيها عمليه اللي هي اللوبس دي او الويف فورمز اللي فاتت. المريض لما بيتنفس بصوره طبيعيه، الشكل الجانبي او الشكل المنحنى او اللوب ده بياخد شكل معين الدكتور بيتعرف عليه ان حاله المريض مستقره. اما في حاله ان عمليه التنفس او الفلو او البريشر او الكومبلاينس داخل الرئه فيها مشكله، الدكتور بيبدا يتابعها بتغير الشكل المعتاد للويف فورم واللوبس. هوريكم سيميوليشن موديل اللي احنا هنركز عليه اكتر، بس عايز اقول لكم حاجه ليكم بعد كده. شركه هامilton عامله موقع توتوريال فيديوز او في موديولز كتيره تقدر تدخل انت عليه تحضر الدورات دي وهتاخد شهاده في الاخر، في حين ان انت لو السكور بتاعك عدى السكور اللي هم عاملينه. بعد ما بتجاوب تحضر الكورس مجاني، تعمل يوزر وتدخل مجاني، بعد ما تحضره تاخد شهاده بالمنظر ده. الشهاده دي معتمده من هامilton، لها بين نمبر تقدر تتواصل مع الشركه في حاله تتحقق من الشهاده دي، تقدر ترفقها في السيره الذاتيه بتاعتك، وحتى ممكن تتواصل بقى مع شركه هامilton لو انت حققت عدد شهادات كتير. ندخل على السيميوليشن. اي جهاز تنفس صناعي حديث ما تدخل عليه هتلاقيه لو ما كانش على وضع ستاند باي هيكون على وضع الاكتف بتاع البيشنت. وضع ستاند باي معناه ان كان في مريض كان موجود على الجهاز وراح يعمل اجراء معين ويرجع تاني. في حاله ان البيشنت ده رجع، اللي هو اللاست بيشنت، بعد ما عمل اجراء وراجع، انا ممكن اختار هنا لاست بيشنت عشان يحط لي كل البارامترز والمود اللي كان شغال على البيشنت ويكمل عليه. في حاله ان انا عندي بيشنت جديد فانا مطلوب مني اظبط حاجتين لابد منهم. اول حاجه ان انا بظبط البيشنت عندي هل هو ادلت ولا بيدياتريك ولا نيونيتال، بعد كده بظبط الجندر بتاعه، وبظبط بعد كده البيشنت هايت وطول المريض. بناء على الجندر والطول المريض بيتم احتساب قيمه التايدل فوليوم اللي هيتم، هو بيعتقدها ان هي ايدل، دي ايدل بادي ويت، انا هدخله تايدل فوليوم بقيمه معينه، القيمه دي تقدر تقول ان هي من 6 الى 8
او من 6 الى 10 مللي لتر لكل كيلو جرام. بعد كده بختار المود بتاعي. قلنا ان المودز كتير بس انا ممكن اتعامل مع البارامترز اللي داخل المود. لو انت فهمتها هتتعامل مع اي مود دخلت لقيت الجهاز شغال عليه. مش عايز، انا طبعا قلت لكم ايه اس في مود ده من اذكى المودز الموجوده، بياخد المريض من الانتيوبيشن للاكستوبيشن مع متابعه خفيفه دكتور. انا هشرح لكم مود يكون فيه بارامترز كتير عشان مهم انك تفهمها، وبعد كده تتعامل مع اي جهاز تنفس صناعي. لو وقفت قدام جهاز تنفس صناعي في المونيتور بتاعه هتقدر تفهم ايه اللي بيحصل، ايه البارامترز دي. هختار لكم الاس اي ام في مود واعمل ستارت. دي واجهه جهاز تنفس صناعي حديث من احدث الاجهزه ومن اقوى واذكى الشركات، شركه هامilton. اللي حصل دلوقتي في الشاشه قدامي ان انا عندي دايناميك لانج بتحاكي رئه المريض تحت اي تاثيرات او تحت اي تفاعل من المود او البارامترز اللي تم تطبيقها عليه. بعد كده هقول لك البارامترز اللي جوه. اول حاجه هنا اللي هي الفلو باترن. الفلو باترن دي طريقه العرض، اما ان هي تكون ديسلريتنج او ان هي تكون اكسلريتنج او ساين او سكوير. طريقه العرض المعتاده هي ديسلريتنج. بعد كده الانسبيراتوري تايم ده زمن التنفس او زمن الفلو بتاع، يعني عند تايدل فوليوم هشيله وامشيه في الفلو ادخله الرئه زمن معين اسمه زمن التنفس، اتحكم فيه من هنا. بعد كده اللي هي الريسبيراتوري ريت او الفريكوانسي بتاع عمليه التنفس الشهيق والزفير كم مره. هي ممكن من 14 ل 18 او ل 16 او من 16 ل 20 بريث بير مينت، نفس في الدقيقه. بعد كده هنا عندي المين اير واي بريشر. المين اير واي بريشر ده هقول لك، يعني انا لو دلوقتي عليت حاجه اسمها البريشر بلاتو، البريشر بلاتو ده هيتغير وضعه هنا. شايفين الشكل ده؟ انا ظبطت قيمه البريشر بلاتو عملت لي التريك دي. هي دي عباره عن ايه؟ هي انا بقول لك ان انا بدات عمليه التنفس، ان انا ما بداتش من الزيرو، بدات من قيمه اعلى منه وهي دي قيمه البيك. البيك دي اللي هي البيك الفيلر بريشر اند اكسبيراتوري بريشر. انا بدات منها ليه؟ قلت قبل كده عشان ان انا ما ينفعش اخلي محتوى الرئه يخرج بالكامل فالاير فلو يحصل له عمليه كولابسنج، لازم احافظ على اير بريشر بداخلها. فانا ظبطت البيك منها. بعد كده طلعت حققت التارجت بتاعي بالتايدل فوليوم عشان اعمل حاجه اسمها البيك انسبيراتوري بريشر. وبعد كده سايكل اوف هنا، وبعد كده نزلت لحاجه اسمها البريشر بلاتو. وبعد كده نزلت الاكسبيراتوري بريشر. هنشرح البارامترز بس. بعد كده احنا قلنا ان دي البريشر الفلو باترن، طريقه عرض الويف فورم. وبعد كده اللي هي الانسبيراتوري تايم، وبعد كده الريسبيراتوري ريت، بعد كده اللي هي الاير واي بريشر او الانسبيراتوري او البيك انسبيراتوري بريشر. وبعد كده البريشر بلاتو اللي هي التريكه اللي انت شفتها في الويف فورم. وبعد كده التايدل فوليوم. قلنا التايدل فوليوم ده هي كميه الهواء اللي هيدخل الرئه اللي هو اعتمادي على طول المريض ونوعه، بيتحسب بناء عليه الايدل بادي ويت. الاي تي اس دي اللي هي الاكسبيراتوري تريجرنج سنسيتيفيتي، ودي اللي هي بتراقب اي افورت من المريض في حاله ان هي تبدا تغير وضعها معاه، بدل ما هي كانت كنترول او فولي كنترول تبدا تعمل له اسيست عشان تهيئه يطلع سبونتينيوس في الاخر. ده بيتم شايفه من التريجرنج او الافورت بتاعت المريض. بعد كده الفلو تريجر دي اللي هي الفلو تريجر سنسيتيفيتي اللي هي بتراقب اي افورت، محاوله من المريض ان هو عايز يتنفس لوحده، عايز يقوم من على الجهاز. والبيب او السباب دي اللي هي قلنا البيب دي اللي هي كميه الهواء او ضغط الهواء اللي بيتم متبقي في الحويصله الهوائيه داخل الرئه بعد عمليه الزفير. والسباب شرحناه اللي هو الكونتينيوس اير واي كونتينيوس بوزيتيف اير واي بريشر. وبعد كده البريشر سبورت والاكسجين، نسبه الاكسجين. انت في البارامترز دي انت عندك قيم عايز تحققها. انا مثلا ظبطت دلوقتي ريسبيراتوري ريت او ريسبيريشن ريت، ظبطته مثلا هو موجود متحقق هنا 15. لو انا غيرت مثلا خليته 20 او 21، انا ده هنا في المكان ده اسمه التارجت بتاعي. اما هنا القيمه اللي انا بحققها، وهنا التاثير بتاعها على الرئه. هو كان قبل كده القيمه متغيره كان 16 وبدا يرفع معايا 18 19 عشان انا قلت له ارفع لي 21، والرئه بتتاثر بالتغيرات دي كلها. فانت بتقدر تتابع
التارجت بتاعي قدامي انا اللي بحققه اهو، وتاثيره على الدايناميك لونج الموجوده قدامكم دي. طلع عندي هاي مينيت فوليوم، لان اصلا الهاي مينيت فوليوم بيتكون من اللي هو الريسبيراتوري ريت او الفريكونسي بتاعت عمليه الشهيق والزفير، والتايدال فوليوم اللي انا بحسبه بناء على طول المريض ونوعه. الهاي مينيت فوليوم ده ظهر عندي نتيجه زياده، لما تظهر عندي رساله اسمها هاي مينيت فوليوم، انا عارف الهاي مينيت فوليوم ده ايه المسؤول عنه، فانا اوتوماتيكالي لازم اروح ابص عليه، فانا هلاقي ان عندي الريسبيراتوري ريت زايد في القيمه بتاعته او في التردد بتاعه، فانا هبدا انزله على قيمه منتظمه 13. كل التردد هيتلاشى دلوقتي لما التدريج بتاعه او الليميت بتاعه يدخل داخل الويندو. دخل جوه الويندو اهو. طبعا الويندو ده لازم يتم اعداده بذكاء وفهم كويس جدا عشان اي قيمه عندك ما تخرجش تبقى اوت اوف ويندو او اوت اوف رينج نتيجه للهاي هاي او ماكسيمم فاليو انت اصلا مش طبيعيه، يعني هي ظهرت ليه. هنا الويف فورمز، هنا اللوبس، هنا الدايناميك لونج، هنا القيم البارامترز اللي انا بحطها اللي انا عايز التارجت بتاعي، هنا ازاي احققها، وهنا طريقه متابعه الالارمات. انت كده فهمت جهاز التنفس الصناعي وفهمت تركيبه وفهمت مكوناته وفهمت كل حاجه. هتقول لي طب انا دلوقتي اما اجي اعمل له صيانه هعمل له ايه؟ انا هقول لك انت فهمت مكونات كل جزء وفهمت الوظيفه. لما بتعرف بعد كده تغيب عنك وظيفه معينه هتعرف تروح تقول الجزء ده اللي مسؤول عنه. بعد كده انت المطلوب منك يكون عندك هاي تكنيكال انفراستراكشر في الالكترونكس، في الالكتريستي، في الكمبيوتر، في النيوماتيك، الحاجات دي كلها انت تبني نفسك فيها. اما انا عشان ابني نفسي يعني ابنيك معايا لازم مثلث الصيانه اللي احنا اتكلمنا عنه في الاول. في حين ان مثلث الصيانه غايب والوقت ضيق، فانا لازم اوصل لك معلومه كامله. اخدك من البدايه للنهايه واوصلك معلومه مفيده. واعتقد دلوقتي وصلك معلومه مفيده. مش باقي لك ان انت تاخد السيرفيس مانوال بتاع الجهاز تبدا تتعامل مع المتغيرات بتاعته. شكرا. لو في اي استفسار او حاجه يا جماعه ممكن تتواصلوا معايا على الايميل. ممكن تقوموا السلام.